هل شيهان في خطر حقيقي؟ هل ممكن يتعرض لإصابة تقلب كل الموازين؟ هل عليا هتطلب الطلاق ولا عندها خطة تانية؟ ومفاجأة صادمة عن زواج زيرين وكايا. التسريبات الجديدة قلبت الأحداث رأساً على عقب. إصابة شيهان هل هتكون خطيرة؟ ومين اللي هيغادر المسلسل قريب؟ عليا اللي كانت بتتجاهل مشاعر شيهان، هل بعد ما ضحى بنفسه هتطلب الطلاق ولا في خطة تانية في دماغها؟ أما زواج زيرين وكايا، هل خلاص ضاع ولا في مفاجأة تقلب كل حاجة؟ وشاهين في السجن والأحداث بقت مشتعلة. التسريبات دي مش مجرد كلام بيتقال وخلاص، دي بتكون مستندة على شوية دلائل ومصادر قريبة من الإنتاج والتصوير، وعشان كده لازم نحللها مع بعض ونعرف إيه اللي ممكن يكون حقيقي منها وإيه اللي ممكن يكون مجرد إشاعات أو توقعات. فأنا بطلب منكم إنكم تستمتعوا معايا في الفيديو ده وتحللوا معايا الأحداث المتوقعة ونشوف مع بعض السيناريوهات المحتملة اللي ممكن تحصل. وكمان لو عجبكم الفيديو ياريت تشجعوني ونوصل الفيديو ده ل1000 لايك. طبعاً متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد عن المسلسل. يلا نبدأ. أول تسريب معانا انفصال شخصية جديدة عن المسلسل، وهي مينا. مينا اللي بتشارك في مسلسل المدينة البعيدة بتستعد لمغادرة العمل قريباً بعد تلقيها عرض للانضمام إلى مسلسل شراب التوت البري، وده معناه إنها هتبعد عن شيهان بعد اعترافه بحبه لعالية. أما المفاجأة التانية، أوزان أكبابة اللي بيجسد دور شيهان البورا احتل المركز الثالث ضمن أكثر الممثلين تداولاً هذا الأسبوع حسب موقع أدبا تي في، وده لأول مرة في الموسم. نبدأ التحليل. تسريب بيأكد إن محمود هيغادر المسلسل، وطاقم العمل ودع الممثل في موقع التصوير لآخر مشهد للحادث، وده معناه إن شاهين يتخلص من محمود والد سيدات ودوره هينتهي زواج زيرين وكايا انتهى. مش بس كده، المفاجأة الأكبر، زيرين هتكتشف إنها حامل. شاهين في السجن وشيهان وعالية في مواجهة مصيرية. في مشهد جديد عالية بتروح للمشفى بعد اعتداء أوزكان على نارا. نارا هتحاول تهرب لكن ممكن تصيبه إصابة خطيرة، وده هيخليها تطلب الطلاق منه نهائياً. وبعدها هتروح لشاهين في السجن وتقول له سنكون معاً مرة أخرى، لكن شاهين هيبعد عنها لأنه شايف إن وجوده في السجن هيضيع مستقبلها. إصابة شيهان، هل هو في خطر؟ الكل كان متوقع إن شيهان هيتعرض لإصابة خطيرة بسبب الأحداث المتوترة، لكن الحقيقة مختلفة تماماً. شيهان مش هيتصاب ومفيش أي خطر على حياته. التسريبات اللي انتشرت عن إصابته كانت مجرد توقعات، لكن الحقيقة إنه هيواجه موقف صعب، لكنه مش هيكون الضحية فيه. اللي هيتأذى هو شخص تاني، وده هيقلب الأحداث رأساً على عقب. وده معناه إن شيهان هيكون في قلب المواجهة بس من غير ما يكون هو المصاب. وجوده في اللحظة الحاسمة هيخليه يتخذ قرارات مصيرية. موقف الإصابة هيكشف حاجات كتير وهيخلي علاقته بعالية وأوغور تاخد منعطف جديد. لكن السؤال المهم، هل ده مجرد هدوء قبل العاصفة؟ وهل في تهديد حقيقي لحياة شيهان؟ أما عن شيهان وعالية، توتر، غيرة، وانفجار مشاعر. كواليس جديدة بتكشف إن شيهان بيلاحق عالية وعلاقتهم بقت متوترة جداً. غيرة شيهان على عالية من أوغور بقت واضحة، لكن أوغور مش شخص سهل. هيكشف سر خطير هيغير كل حاجة. أوغور هيجبر شيهان يعترف بحبه لعالية، وبعدها هيكشف إن بوران هو ابن أجمل، وده هيعمل صدمة بين العائلتين وهيخلي عالية تشعر بالخيانة لأن شيهان أخفى السر عنها مرة تانية. ورغم قوة شيهان إلا إنه مش هيقدر يخبي مشاعره أكتر وهيعترف بحبه لعالية. عالية مش هتطلب الطلاق، لكنها هتفاجئ صداقات بخطوة غير متوقعة. عالية تغير خطتها وتقرر الانتقام. عالية كانت فعلاً ناوية تبعد عن شيهان وكانت بتفكر في الطلاق، ولكن لما صداقات عرضت عليها الفكرة، هنا عالية قررت إنها مش هتخسر بسهولة، بل بالعكس قررت إنها تتمسك بجيهان ولكن بطريقتها الخاصة. الخطة الجديدة، صداقات هتنهار لما تعرف إن جيهان بدأ يحب عالية وهتطلب منه يطلقها فوراً. لكن المفاجأة إن عالية مش هتطلب الطلاق، بدل ما تبعد هتبدأ لعبة جديدة لإثارة غيرته وهتتقرب من أوغور قدامه. جيهان مش هيسكت وصداقات هتدخل اللعبة بقوة، لكن مين اللي هيفوز في النهاية؟ قولوا رأيكم. هل جيهان هيضعف قدام ضغط أمه ولا هيتحدى الجميع عشان عالية؟ أما مينا مش هتسكت
هتعمل المستحيل عشان ترجع تشيهان ليها. مينا مش مجرد شخصية جانبية، وجودها في حياة شيهان أكبر من مجرد ماضي وانتهى. مينا كانت علاقة قديمة في حياة شيهان، لكنها مش مجرد ذكرى، هي شخصية قوية وعنيدة ومش هتستسلم بسهولة. مينا مش هتقف تتفرج على علاقة شيهان وعالية وهي بتقوى، بالعكس هتعمل كل حاجة عشان تفككهم. هتبدأ تزرع الشك بين شيهان وعالية، وده عن طريق استخدام أسرار قديمة كانت بينهم، وهتخلي عالية تحس إنها متعرفش حاجة عن شيهان. المفاجأة الأكبر، مينا هتدعي إنها حامل من شيهان، وده هيكون الضربة اللي ممكن تدمر علاقته بعالية تماماً. هل شيهان هيقع في الفخ؟ شيهان هيكون في موقف لا يحسد عليه. هل هيصدق كلام مينا؟ هل هيتراجع عن علاقته بعالية عشان يتحمل مسؤولية اللي بتدعيه مينا؟ المفاجأة الكبرى، مينا مش مجرد امرأة بتحاول تستعيد شيهان، لكنها جزء من لعبة أكبر، ووجودها في حياته مش صدفة. هل هي فعلاً حامل؟ ولا ده مجرد كذبة جديدة ضمن شيهان بين الغيرة والاعتراف الصادم؟ شيهان مش شخص بيعترف بسهولة بمشاعره. كل مرة يقرب منها أوجور، شيهان بيتجنن. نظراته، تصرفاته، وحتى طريقته في الكلام بتتغير، وكل ده بيوضح إنه مش قادر يتحمل فكرة إنها تكون مع حد غيره. رغم محاولاته للسيطرة على مشاعره، هتكون لحظة انفجار، ممكن بعد مواجهة قوية أو موقف يهدد علاقتهم. هيعترف بعاطفته أخيراً، بس بطريقته الخاصة. لكن هل الاعتراف كفاية؟ عالياً مش هتقبل الكلام وبس، هتطلب منه يثبت مشاعره بأفعاله، وده اللي هيكون أصعب عليه. طيب لو فعلاً شيهان اتصاب، ده معناه إيه؟ هل الإصابة هتكون مجرد تحذير، ولا ممكن توصلوا للخطر الحقيقي؟ ولو ده حصل، يا ترى مين أكتر حد هيتأثر باللي هيحصل له؟ الأحداث الجاية شكلها هتكون مليانة مفاجآت، والسؤال الأهم، هل دي مجرد بداية لتصعيد أكبر؟ ولا ممكن يحصل شيء غير متوقع يغير كل التوقعات؟ والأهم من ده كله، إيه رد فعل الشخصيات التانية؟ هل هيكون في حد مستفيد من اللي بيحصل لشيهان؟ الأحداث بقت أخطر، والتوتر في أعلى مستوياته، والإصابة مش بعيدة. في الحلقات الجاية ممكن نشوف حد بيتعرض لخطر حقيقي، لكن السؤال هو مين؟ هل شيهان هو اللي هيتصاب، ولا في مفاجأة تانية مستنيانا؟ لكن السؤال الأهم، هل شيهان وعالية هيقدروا يصمدوا قدام كل المؤامرات؟ ولا في مفاجآت أكبر مستنياهم؟ شاركوني توقعاتكم في التعليقات، مين أكتر شخصية مستنين تعرفوا مصيرها؟ ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناة عشان نكمل مع بعض كل جديد عن المسلسل، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل تسريب وتحليل أول بأول. استنوني في الفيديو الجاي، لأنه هيكون مليان مفاجآت مش متوقعة، متفوتوش أي تفاصيل.